طلبت لجنة مناهضة التمييز العنصري التابعة للأمم المتحدة الأسبوع الماضي من الوفد الصيني الإجابة عن السؤال الذي يطرحه ملايين الإيغور في شينجيانغ عن معسكرات إعادة التأهيل والتعليم الثقافي. ورد الوفد الصيني بإنكار وجود هذه المعسكرات في شينجيانغ لإعادة تأهيل الإيغور. وقال هو جين تاو نائب مدير إدارة عمل الجبهة المتحدة الوسطى: جميع الناس تعيش وتعمل في سلام ورضا، والحرية الدينية موجودة، ولا يوجد اعتقالات تعسفية، ولا يوجد في شينجيانغ أي مشاكل أو سوء معاملة للسكان، وحتى مراكز إعادة التأهيل غير موجودة، وهي مزاعم غير صحيحة على الإطلاق. وفي هذا الصدد كانت مفوضية الأمم المتحدة السامية لمناهضة التمييز العنصري ماكدوغال غاضبة للغاية، وقالت إن إنكار هذه الاتهامات لا يثبت شيئا، وتحتاج اللجنة لمعرفة المزيد عن عدد الإيغور المعتقلين وأين هم وفقا للقانون، وما هي تقارير التحقيق بشأن المعتقلين. إن الوفد الصيني ينكر لأنه لا يجرؤ على الإجابة بشكل مباشر على الأسئلة التي طرحها أعضاء في لجنة الأمم المتحدة لمكافحة التمييز العنصري، واعتبروا أن موقف الوفد الصيني مخيب للآمال. ذكرت وكالة الأقمار الصناعية الروسية تاقشند في 11 من أغسطس أن شركة السكك الحديدية الأوزباكستانية أعلنت أنها بدأت في إمداد جزء من الخط الرئيسي الذي يربط شبكات السكك الحديدية في شرق أوزباكستان وقرغيزستان والصين، وأن تنفيذ هذا المشروع سيجعل أوزباكستان جزءا من ممر النقل بالسكك الحديدية الدولي من الصين إلى آسيا الوسطى. في 13 من أغسطس أعلن المتحدث باسم وزارة الخارجية الماليزية لو هاو إنه بناء على دعوة من رئيس مجلس الدولة الصيني لي كاشيانغ سيقوم رئيس الوزراء الماليزي مهاتير بزيارة رسمية للصين في الفترة من 17 وحتى 21 من أغسطس، وهذه هي أول زيارة يقوم بها مهاتير للصين بعد توليه منصب رئيس وزراء ماليزيا. وفي نفس اليوم قال مهاتير البالغ من العمر 93 عاما في مقابلة حصرية مع وكالة Associated Press إنه سيسعى إلى إلغاء مشروعي البنية التحتية الذي وقعتهما الحكومة السابقة مع الصين، وهما خط أنابيب الغاز الطبيعي الذي تم توقيعه مع الحكومة الصينية عام 2016، وخط السكك الحديدية لشاطئ الساحل الشرقي الذي يبلغ طوله 688 كيلومتر بقيمة 22 مليار دولار. وقال بصراحة: نحن لا نحتاج إلى هذين المشروعين للتنمية، نعتقد أنهما غير مجدية ونريد التخلي عن هذه الخطط. وقال أيضا إنه إذا لا يمكن إلغاؤها فإن الحكومة الماليزية ستقوم بتعليق المشاريع ذات الصلة والانتظار حتى الحاجة إليها في المستقبل. طلب مجلس الشيوخ الأمريكي من وزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون إعداد تقرير حول العلاقات بين تركيا والولايات المتحدة في غضون 90 يوما بعد إصدار القانون، ويتطلب مشروع القانون تسليم مقاتلات F-35 لتركيا حتى يتم تقديم تقرير إلى الكونغرس. وفقا لتقرير قدمه مسؤول أمريكي رفيع المستوى، فإن نتنياهو ذهب إلى مصر مع العديد من المستشارين لبضع ساعات في 22 من مايو، وعاد إلى إسرائيل في ذلك المساء، وكانت الزيارة سرية ولم يتم إبلاغ وزير الأمن الدبلوماسي. وقال مسؤولون أمريكيون كبار إن نتنياهو والسيسي ناقشا جهود مصر في إيجاد حل دبلوماسي لقضية قطاع غزة، وستشمل الخطة على استعادة السلطة الفلسطينية لقطاع غزة، ووقف إطلاق النار بين إسرائيل وحماس، وتخفيف الحصار الإسرائيلي المصري للقطاع، وتنفيذ مشاريع للبنية التحتية. وفي الأشهر الماضية عمل المبعوث الخاص للأمم المتحدة نيكولاي على وضع خطة مماثلة.